مبروك يا نور عيني، فرحت قلبي والله. مبروك على ايه يا ام؟ انت عايز تخبي عن امك اللي حصل؟ خايف من العين ولا ايه؟ سميحة قالت لي على اللي حصل. سميحة حامل. حامل؟ طب روحي انت يا أم دلوقتي وسيبيني مع سميحة شوية وانا هبقى اجيلك. ماشي يلا سلام. الف مبروك يا نور عيني، الف الف مبروك. الله يبارك فيك يا حماس. ايه اللي سمعته ده؟ زي ما قالت لك كده. هو احنا مش متجوزين ولا ايه؟ بس اللي في بطنك ده ما يخصنيش. بتتهرب؟ عشيقتك انا ولا ايه؟ ده انا مراتك قدام المغربلين كلها. هقتلك يا سميحه، عليا النعمه هقتلك. ما تسوقش فيها يا جمال. لو كنت عايز تقتلني يا حبيبي كنت عملتها هناك عند رباح، او كنت جبت لي اربع شهود ولبستني قضيه. بس انت ما تعملهاش. عارف ليه؟ عشان انت جبان. جبان يا جمال. انت متجوزني وانت عارف وانا عارفه انها مصلحه. يا فاكره يا بنتل، ايدك لو اتمدت عليا اقسم بالله هقطعها لك. وانسى سميحه بتاعت زمان دي بقى خالص. واديني قلت لك يا جمال وخلصت. عايزني انا والمغلق واللي في بطني وكل شيء ولا مفيش حاجه خالص؟ بس انا ما بخلفش سميحه. عايز انا رب ابن رباح كمان؟ وعلى فكره رباح ما يعرفش.